معقودة بالروز والبطاطا، فيها واحد السر البنات ما شاء الله. ديريها ساندويش تروحي بها للبحر حبيبتي، اقتصادية، ما فيها لحم، ما فيها viande hachée، ما فيها poulet haché، ما والو حبيبتي، اقتصادية. عندك حبه بطاطا وكاس تاع روز، ارواحي جيبيه لي وندير لك واحد المعقوده يا حبيبتي تاكلي صباع يديك معاها. السلام عليكم الحباب، ان شاء الله تكونوا غاية وبصحه جيدة. نروحوا للسر اللي قلت لك عليه، هو اللي نبدوه الاول. كيما راكم تشوفوا معنا البنات، انا جبت هاد la boîte، ماذا بيك تكون عندها غلاقه باش تبلعيها باش البنات تخمر. درت كاس تاع ماء، ماء عادي، ما سخون ما بارد بزاف، يكون عادي من السباله. درت واحد المغرف صغيرة معمره مليح مليح نتاع خميره نتاع الخبز ولا خميره الخبز العادي اللي نخدموا بها الخبز والعجينه، ودرت معاها البنات مغرف ونص عفوا. غادي نخلطهم مليح مليح غير قد ما تذوب لي شوية الخميره، ونزيد المكونات تاوعي الاخرين. ان شاء الله الحباب تكونوا غاية، وماذا بكم ما تبخلونيش ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. مأكولات بلادي تجيب لكم الوصفات غير الاقتصادية. كما راكم تشوفوا البنات، هنايا غادي ندير نص ملعقة صغيرة من كركم ونص ملعقة صغيرة من فلفله حمراء والملح بطبيعة الحال، كل واحد وعلى حسب الملح اللي يدير، تبي يبغيها مالحة يبغيها معتدلة. المهم انا درت نص ملعقة صغيرة نتاع الملح. غادي نخلط المكونات تاعي هكا خف نزربن حبيبتي، وغادي نجيب مغرف كبيرة حبيبتي تاع الماكلة اللي ناكلو بها كل يوم. غادي نجيب نحط الفرينة هنا راني درت المغرف الاولى عمرتها bombée. غادي البنات ندير 3 مغارف، نخلط مليح مليح، عاد نزيد زوج معالق. وباش تعرفي بلي هذاك الكاس تاع البلاستيك اللي تقريبا كاع الجزائريين عندهم، اللي راه داير ضجه كبيرة في الجزائر، كاع الناس عندها تقريبا هذوك الكيسان تاع البلاستيك، عبري به حبيبتي غادي يدير لك الكمية هذه. المهم حبيبتي هنا حطيت 3 مغارف كبار معمرين تاع فرينه، غادي نخلط مليح مليح. كيما راكم تشوفوا مازال خاصها، حنا رانا باغيينها تولي كيما les crêpes ولا كيما البغرير، هذه هي مثالي. كيما راكم تشوفوا غادي درت كيما قلت لكم عفوا درت 3 مغارف، وغادي نزيد البنات المغرف الرابعة ونزيد المغرف الخامسة وتكفيني. هذا مكان. المهم حبيبتي هذاك الكاس غادي يدير لك واحد 5 مغارف معمرين نتاع فرينه الى ما عرفتيش. كيما راكم تشوفوا هنا غادي تخلطي مليح مليح باش ما يبقالكش حبوب هكا في الفرينة تاعك، وما تجيش البنات مليحة كي تبدي ديريها المعقوده تاع الروز والبطاطا تاعك. كيما راكم تشوفوا البنات هنا درتها لهم للحشا، ما نكذبش عليكم البنات درتها بالخف، ما تدي لك لا وقت لا والو. هذا مكان تقريبا هاد الايامات الكوزينة مع السخانه وكل شيء، انا نقول لك شديري ديري غير كيما هكا وحاجه اقتصادية، هذا مكان. كيما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نغطيها ونخليها تخمر، وتبعوا معايا ما تزابيوش. كيما راكم تشوفوا هنا غطيتها وغادي نخليها تخمر شوية، ونروح للمقادير الاخرى الثانية. كيما راكم تشوفوا هنا غادي نروحوا للتتبيله اللي نسحقوها في هذه المعقوده. هنا عندي نص ملعقة صغيرة نتاع الكركم ونص ملعقة صغيرة نتاع فلفل حلو، وهنا ما كثرتش الحب الكحله حارة عندي، درت غير شوية قل من نص مغرف، ونص ملعقة صغيرة ثاني نتاع الكمون والملح بطبيعة الحال، وهذيك السنة تاع الثوم البنات. وجبت هذا الكاس اللي قلت لك عليه تاع البلاستيك عمرته روز، تبغي الروز ديري مفور، تبغي ديري لي ماشي مفور، انا عندي غير هذا الصغير اللي ماشي مفور واستعملت به وجاني ما شاء الله. حبه تاع بطاطا شرشمتها كبيرة، وغادي تخرج لك البنات هاد المعقوده تاع الروز والبطاطا غادي تخرج لك واحد 25 حبه نتاع معقودة. ارواحي معايا. المهم حبيبتي غادي نروحوا للتحضير المكونات تاعي. هنا غادي بعد ما تشرشم لي هذاك الروز تاعي اللي شرشمته مع شوية تاع ملح ودرت معاه الرند وخليته يتشرشم واحد 5 دقائق ولا هكا، المهم تشرشم لي مليح مليح. شللته بالماء بارد خاطر راني باغي نخلط بيديا وسخون، خفته يحرقني في يديا. كيما راكم تشوفوا البنات هنا مرست هذيك البطاطا مليح مليح، مادامها حامية تمرسيها بالفشريطه بالخوف عليك، بلا عليك تجبدي حبيبتي الماعين بزاف وتكثري غير بالفشريطه، وحبيبتي خافه زربان وديري حشاك. كيما راكم تشوفوا هنا غادي نحط البنات ثاني الروز ونحط les épices تاوعي. تبعي الفيديو وما تزابيوش. وهنا البنات غادي نجيب هذيك السنة تاع الثوم ولا الضرسه تاع الثوم، تكون شوية كبيرة ما تكونش صغيرة، غادي ترابيها. البنات بغيت نقول لكم على طريقه واحدة اخرى، تقدري حبيبتي ديري فيه ثاني شوية تاع المعدنوس. انا ما بغاوليش المعدنوس ما درتش فيها، ماذا بك ديري فيها شوية تاع المعدنوس ثاني تجي ريحتها ما شاء الله. وتقدري حبيبتي تكفي غير بهادو بشي شرط معدنوس ولا ثاني تجي ما شاء الله عليها. معقودة تاع الروز ما نحكي لكش، ولا les croquettes تاع الروز كل واحد وكيفاش يسميهم. ما عندكش وراكي خارجه تحوسي ديري هادو les croquettes sandwich وروحي حوسي حبيبتي، ما شاء الله رائعين. كما راكم تشوفوا البنات هنا غادي نخلط مليح مليح بيديا. بعد ما تحصلت على هذه العجينة متماسكة شوية، غادي نروح نجيب البنات هاد السر اللي قلت لكم عليه. ما كان لا بيض باش تغطسي المعقوده لا والو، هاد السر تاع الفرينة غادي تجيك هاد المعقوده نتاع الروز والبطاطا غادي تجيك مقرمشه. كما راكم تشوفوا كي تشوفيها خمرت هكا قريب هكا 20 دقيقة ولا 25 دقيقة، غادي تتشوفي الخمور تاعها جاي كيما هكا، ما جايش يسيل كيما البغرير ولا يجي يتقطع، هذاك هو، ويجي ثقيل. وما تخلطيش حبيبتي بيديك باش ما تهبطيلهاش الخمور. غير انا غير بغيت نوريكم رفدت هذوك زوج معالق وهذا مكان. المهم حبيبتي انا كي نكون نديرها وحدي بين العائلة تاعي الافراد العائلة تاعي ما نوزن ما والو، عيني هي ميزاني. بصح قلت والله هاد الخطرة نوزن معاكم ونشوف هذيك الحبة تاع البطاطا وهذاك الكاس تاع الروز شحال يخرجني من حبه. كيما راكم تشوفوا البنات هنا وزنت، درت في الميزان درت واحد 34 حتى des fois 35 غرام عفوا. كما راكم تشوفوا راه مسخ كنت نوزن به البنات هاد المعقوده. وهنا البنات راني درت الزيت يسخن، دوك نوريكم الكمية تاع الزيت. كيما من تقلي البطاطا، من تبغي ديري الفريت تنقلي لك الزيت عمري مليح ماشي مليح كيما تقلي الفريت. وعلى بالكم البنات الزيت ما يتوسخ ما والو، يقعد كيما هو، تقدري تاني تستعمليه في اطباق واحد اخرين، تقلي به البطاطا، ديري به الدنجال، يقعد كيما راه. انا نقول لك والله العظيم خملي هذيك المعقوده ولا هذيك les croquettes ترمديهم في la chapelure ولا كي تبغي طيبي هذاك الزيت يتوسخ، شي كيفاش يولي كحل. وهنا البنات حطيت هذوك البنات المعقوده تاوعي، قلت ندير معكم هذوك واحد 6 ولا 7، ومن بعدها نقطع الفيديو ونكمل ونوريكم على طبق التقديم. كما راكم تشوفوا جات bombée والبنات جات تقرمش. بغيتيها انا حبيبات شرطوهم لي ماشي مقرمشين، يبغوهم عادي هكا شوية طرايه، ووحدين البنات شوية حمرتهم بزيادة باش يجوا مقرمشين. شنقول لك والله العظيم يا البنات تاكلي صباع يديك معاهم، اقتصاديين ماشي حاجة صعيبة، غير المكونات اللي عندك في الدار تقدري حبيبتي ديري حشك ولا فطورك. تبعوا معايا هذا الفيديو وما تزابيوش. وهنا البنات جبت هاد ال plat تاعي كيما راكم تشوفوا شحال من حبه، كلاو لي واحد 2 ولا 3 ما عقلتش عليهم. المهم البنات درت هاك وهاك حتى لقيتهم كلاو لي، راكم عارفين الاطفال ديري منا ياكلوا لك. المهم زينتها هاد التزيين وجات تقرمش ما شاء الله. ديري معاها شوية لي معصري ولا ديري معاها شوية حريره، ولا تقدري حبيبتي غير هادي تكفي مع شوية سلطة. وحبيبتي راكي درتي حشاك ودرتي فطورك بحاجة اقتصادية، بكاس روز بحبه بطاطا كبيرة حبيبتي راكي ديري حشاك ولا فطورك. سمعوا الصوت البنات يتقرمش. بغيت نقول لكم البنات اللي تبغي تحمرها زيادة على هذه تحمرها، وشوفوا القرمشه الله الله. شنو نقول لك البنات، تقدري تحشيها بالفرماج، تقدري كيما تبغي فرماج البنات تاع مثلثات، كل واحد وعلى حسب واش عندك في الثلاجة. تقدري ديريها غير كيما انا، جات simple ورائعة مع غرفيه نتاع حريره، وراكي حبيبتي درتي حشاك ولا فطورك وهنيتي روحك. كيما راكم تشوفوا البنات انا هنا بغيت نوريكم غادي نديرها ساندويتش، جات بنينه البنات، جات رائعة. جربوا هاد الوصفة وما تبخلونيش حبيباتي ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. اي حبيبتي نوضي وشمري لي على يديك وجربي هاد الوصفة وكتبي لي في les commentaires. Bye، تهلاو في رواحكم وفرجه ممتعة.